كل حاجة حواليك مضغوطة، مش عارف ترتاح، لا من الناس ولا من الحياة ولا حتى من نفسك. صوت جواك بيقول أنا تعبت، بس صوت تاني أضعف بيقولك أصبر، قربت تخرج منها. في لحظات بيبقى فيها الصبر مش سهل، بتحس إنك خلاص مهما حاولت مفيش فايدة، ومهما دعيت مفيش استجابة. بس اللي انت مش واخد بالك منه إنك بتتصفى، بتتغربل، بتتجهز. اللي انت فيه مش نهاية، دي بداية خفية لحاجة أكبر، حاجة أنضج، حاجة أنضف. لأن اللي بيطلع من الألم بيبقى ثابت، بيبقى فاهم، وبيبقى أقرب لربه من أي وقت. انت محتاج تفتكر إن في رحمة وسط كل ده. ربك مش بينساك، حتى وانت بتبعد، حتى وانت بتشك، حتى وانت مش قادر ترفع ايديك وتدعي. هو عارف وجعك وبيحضرك للي جاي، مش بيعاقبك، هو بيربيك علشان تكون جاهز. في حاجات لو كانت جت وقت ما طلبتها كانت ضيعتك، ولو كانت اتثابت زي ما انت كنت عايز كان قلبك ضاع فيها. علشان كده اتأخرت أو اتمنعت، مش علشان هو مش سمعك، علشان هو أرحم بيك من نفسك. حاول تبص حواليك من تاني، شوف قد إيه في خير بيجيلك من حيث لا تدري. شوف قد إيه نجاك من حاجات ما كنتش هتتحملها، حتى لو وجعتك، حتى لو كانت خسارة في نظرك، بس في علمه كانت نجاة. ولو فضلت تسأل ليه بيحصل معايا كده، عمرك ما هتفهم. لكن أول ما تقول أنا مستسلم لحكمك يا رب، ساعتها كل حاجة هتتغير جواك. حتى لو الواقع ما تغيرش، انت اللي هتتبدل، وقلبك هيرتاح لأول مرة من سنين. كل اللي حواليك بيجري، والوقت بيعدي، وانت حاسس انك واقف متأخر تايه. بس الحقيقة ان كل واحد ليه ساعته، وساعتك لسه ما دقتش. لكن أول ما تدق هتعرف انك كنت في الطريق الصح من الأول، حتى وانت مش فاهم. في عز وحدتك وفي قمة تعبك، ربك بيشتغل في الخلفية، بيمهد لك، بيرتب لك، بيشيل من طريقك ناس ما كانتش تستهلك، وبيزقك بعيد عن حاجات كنت فاكرها أمان وهي كانت هتهدك. ما تفتكرش إن كل وجع وراه ظلم، في وجع وراه نجاة، في كسر ربنا بيجي بعده بجبر يخليك تقول أنا عمري ما كنت أتخيل ده يحصل معايا، بس حصل لأنك استحملت وفضلت ماسك في رحمة ربك حتى وإنت بتضعف. إنت مش محتاج تكون قوي طول الوقت، إنت بس محتاج تكون صادق مع نفسك، وتعترف إنك محتاج، وإنك تعبان، وإنك مش عارف تكمل لوحدك. وساعتها لما تسلمها كلها، لما تسيبها على الله بجد، هتشوف اللي عمرك ما شفته، وهتحس براحة ملهاش تفسير، بس ليها معنى واحد: ربك منساكش. أوقات بتحس إنك مش عايز تتكلم، مش لأنك مش محتاج تحكي، بس علشان عارف إن مفيش حد هيفهمك، عارف إن الكلام مش هيوصل المعنى، وإن أقرب الناس ليك مش شايفين اللي جواك. وده مش ضعف، ده عمق. لأن كل ما قلبك يتعب، كل ما يبطل يجري ورا اللي مش حاسس بيه، في الوقت ده بيكون ربك أقرب ما يكون ليك، بيسمع اللي بتقوله من غير ما تنطق، وبيطبطب على قلبك من غير ما يوصل له صوت، لأنه أرحم بيك من أي بشر. صدقني، مفيش حاجة بتروح عند ربنا، ولا دمعة، ولا تنهيدة، ولا هم كتمته علشان ما تقلقش اللي حواليك. كل اللي انت محتاج تعمله إنك تفضل ماسك فيه، حتى لو بإيد واحدة، حتى لو بقلب تعبان، حتى لو كل اللي حواليك وقع. خليك واقف قدامه، هو الوحيد اللي عمره ما خذل حد، رجع له بصدق. ما تستناش الفرج من بشر، ولا ترتاح علشان كلمة من حد. ارتاح علشان قلبك رجع لمكانه الطبيعي، في حضن اللي خلقه. هناك بس هتعرف يعني ايه سلام حقيقي.
في سؤال بيجي في بالك كتير: هو أنا ليه؟ ليه الدنيا دايما صعبة معايا؟ ليه أنا اللي بتكسر؟ ليه اللي حواليا بيتغيروا؟ ليه الدعاء ما بيستجابش؟ ليه أنا اللي محتار ومفيش حد حاسس بيا؟ بس يمكن السؤال مش المفروض يكون ليه. يمكن المفروض تسأل: فين ربنا من ده كله؟ وساعتها هتسمع الجواب جواك: ربنا ما بعدش، انت اللي تشوشت، انشغلت، تعبت وافتكرت انك لوحدك. بس هو معاك في كل نظرة فقد، في كل خيبة أمل، في كل دمعة نزلت وانت لوحدك. هو كان هناك بيشيل عنك من غير ما تحس، وبيطبطب على قلبك من غير ما يوصل له صوت، لأنه أرحم بيك من أي بشر. صدقني، مفيش حاجة بتروح عند ربنا، ولا دمعة ولا تنهيدة ولا هم كتمته علشان ما تقلقش اللي حواليك. كل اللي انت محتاج تعمله إنك تفضل ماسك فيه، حتى لو بإيد واحدة، حتى لو بقلب تعبان، حتى لو كل اللي حواليك وقع. خليك واقف قدامه، هو الوحيد اللي عمره ما خذل حد، رجع له بصدق. ما تستناش الفرج من بشر، ولا ترتاح علشان كلمة من حد. ارتاح علشان قلبك رجع لمكانه الطبيعي، في حضن اللي خلقه. هناك بس هتعرف يعني ايه سلام حقيقي. في لحظات في حياتك هتعدي عليك وتحس انك في عز وحدتك ومفيش في ايدك حاجة تعملها، وده طبيعي، لأن ربنا مش بيخلينا نحس بالضعف ده عبث. هو بيكسرك علشان تعود له، ويفرغ قلبك من الدنيا علشان تملاه بيه. مفيش أسوأ من الشعور إنك لوحدك، بس مفيش أحن من الإحساس إنك بين إيديه. صدقني، لما ترجع مش هتحتاج تشرح، مش هتحتاج تبكي. هو عارفك وشايفك وبيحبك أكتر ما أنت متخيل. يمكن الرسالة دي كانت ليك، يمكن دي اللحظة اللي كان لازم تسمع فيها الكلام ده. يمكن ربك بعتها لك مخصوص علشان يفكرك إنك غالي، وإنه مش ناسيك، وإنك لسه جوه عين الرحمة، حتى لو كل شيء حواليك بيقول العكس. في حاجات بتحصل في حياتك مش علشان تعذبك ولا علشان تهدمك، لكن علشان تفتح عينيك، علشان توقفك وتفكرك إنك محتاج ترجع لنقطة البداية، للنقاء اللي كان فيك قبل ما الدنيا تاخدك. يمكن تكون اتحرمت من حاجة كنت بتتمناها، يمكن فقدت شخص كنت شايفه أمانك، يمكن فشلت في حاجة كنت حاطط عليها آمالك. بس كل ده مش نهاية، دي إشارات، وكل إشارة جاية من ربك مش من بشر. لما تقفل كل الأبواب، افتكر إن في باب واحد عمره ما اتقفل، باب ربك. كل ما تطرقه يفتح، حتى لو كنت تايه، حتى لو كنت مذنب، حتى لو كنت ضعيف. مفيش حد بيجيله كسر جديد إلا وكان بعده حاجة كبيرة، بس بشرط إنك ما تنهارش، ما تستسلمش، تقف حتى لو وقفتك شيكي، حتى لو الدموع في عينيك، بس تقف. لأن الوقفة دي هي اللي بتفرق بين اللي كمل واللي ضاع، بين اللي اختار الطريق الصح واللي فضل يلف حوالين نفسه. لو وصلت لحد هنا فاعرف إن دي مش صدفة، في نداء جواك بيقولك ارجع، افتح صفحة جديدة. ربك بيحبك وبيطبطب عليك من غير ما تتكلم، فما تتجاهلش النداء ده. يمكن يكون آخر فرصة للراحة الحقيقية.